شتسوي؟ دا العب بالتليفون. يعني انت ما عندك كل شيء بس تليفون تليفون؟ هاي التليفون شنو؟ إنها نفس العملية التي تجري الآن في موقع البناء هذا في أبو ظبي. يعني انت يا تليفون يا تلفزيون، ما عندك غير شيء؟ شو تسوي؟ ما تقول احسن شيء واحد يطلع ما اضل بالبيت. وين كنت؟ طالع. يعني انت يا تليفون يا تلفزيون يا تطلع، ما عندك غير شيء، ما تقدر تسوي غير شيء؟ شو تسوي؟ نايم. يعني انت يا نايم يا تطلع يا تليفون يا تلفزيون، ما عندك غير شيء، ما تسوي غير شيء بعمرك؟ احسن شيء انتحر. يعني هسه انا وياك يا تليفون يا تلفزيون يا تطلع يا تنام يا تموت، يعني ما تفكر تسوي غير شيء؟